Bonjour tout le monde. On est toujours dans le cadre de la statistique, du module de la statistique. La dernière séance, on a fait le mode. Le mode, c'est la valeur qui correspond au plus grand effectif. Il y a la valeur qui a akbar effectif. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va la médiane. La médiane notée M-E accent. Médiane. Comme العادة تناخدو les deux lettres الأولين. Médiane. C'est la valeur de la variable qui partage les observations en deux parties égales. Alors, ديما ملي تنهضروا على la valeur de la variable يعني تنهضروا على الموداليتي. يعني بالنسبه لنا الميديان شنو هي la valeur de la variable اللي هي bien sûr الموداليتي اللي تتقسم لنا les données ديالنا ou bien les observations ديالنا en deux parties égales. يعني العدد ديال لي فالور اللي هما قل من لا ميديان تساوي العدد ديال لي فالور اللي هما كبر من لا ميديان. خص مثلا اذا كانوا عندنا 4 صغر من لا ميديان خص يكون عندنا 4 ديال لي فالور كبر من لا ميديان. هذه هي بالنسبه لنا la médiane. Alors, la médiane, c'est la valeur de la variable qui partage les observations en deux parties égales. كما شفنا في le mode غادي نشوفوا ان شاء الله في la médiane les trois cas. يعني pour une série statistique, pour une variable discrète et pour une variable continue. Alors غنبداو بلو cas ديال série statistique. غنشوفوا l'exemple ديالنا. Alors soit la série 8 10 18 12 11. Alors هنا في الحالة ديال ديال ملي تيكون عندنا لو نومبر ديال لي زوبسيرفاسيون ديالنا امبير. Ça veut dire بان تيكون عندك العدد ديال لي فالور اللي عندك في لا سيري ديالك بحال هنا عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. يعني هنا عندنا خمسة ديال لي زوبسيرفاسيون. خمسة يعني عدد اللي هو فردي امبير. الوغ في هذه الحالة هذه سهل باش اننا نلقاو لا ميديان ديالنا. الوغ باش نلقاو لا ميديان اول حاجه خصني نديرها اون دوا كلاسي لي فالور دو لا سيري ستاتيستيك دون لوردر كرواسون. يعني تنديرو في واحد الترتيب اللي هو تصاعدي ترتبهم من الصغير للكبير. بحال هاد الحاله اللي هنا هاد لا سيري اللي كانت عندنا على هاد الشكل رتبناها 8 10 11 12 18. الوغ باش نقلبوا على لي ميديان ديما قلب على لا فالور اللي غادي تخلي لك بان نفس العدد اللي صغر منها تساوي العدد اللي هما كبر منها. مثلا هنا عندنا 11 كما هنا عطينا في لا ريبونس ديالنا لا ميديان ايغال 11. علاش 11؟ لان بالنسبه لنا 11 هي لا فالور كي بارطاج لي زوبسيرفاسيون اون دو بارتي اللي هما ايغال. الوغ العدد ديال لي فالور اللي هما قل من 11 شحال عندنا 8 ولا 10 يعني جوج. وشحال ديال لي فالور اللي هما كبر من لا ميديان عاوتاني عندنا جوج. يعني جوج صغر من لا ميديان وجوج كبر من لا ميديان اللي هو 11 عندنا في هذا ليكزومبل هذا. الوغ هذه بالنسبه لنا هي لا ميديان. ديما غتقلب على لا فالور اللي غتقسم لك لي زوبسيرفاسيون ديالك اون دو بارتي اللي هما ايغال. يعني قد نفس العدد اللي هو قل منها تساوي العدد اللي هو كبر منها. بيان ندوزو ليكزومبل الثاني. هذه في الحاله كما قلت لكم الا كان لو نومبر ديال لي زوبسيرفاسيون ديالك عدد اللي هو امبير يعني فردي. ندوزو للحاله الثانيه اللي غيكون لك شويه ديال لي كالكول. هي في الحاله ملي تيكون عندنا ان نومبر اللي هو بير زوجي. الوغ هنا نشوفوا لا سيري اللي عندنا سوا لي سيري 14 11 10 8 12 18. شحال عندنا هنا من اوبسيرفاسيون؟ عندنا الاولى الثانيه الثالثه الرابعه خمسه سته. عندنا سته ديال لي زوبسيرفاسيون. الوغ هنا راه حنا اون فاس ديال واحد لو نومبر اللي هو بير. الوغ بالنسبه لينا هنا ديما الا كان عندك لو نومبر ديال لي زوبسيرفاسيون ديالك هو ان نومبر بير يعني زوجي غتلقى لا ميديان ديالك اونتر دو فالور ما بين جوج ديال لي فالور وغتضطر غدير هاد الكالكول كما غنشوفوا هنا. الوغ مثلا هنا فهاد لا سيري ديالنا ضروري اننا نديرو الترتيب اللي يكون تصاعدي. الوغ اون دوا كلاسي لي فالور دو لا سيري ستاتيستيك دون لوردر كرواسون. يعني حنا رتبناهم 8 10 11 12 14 18. الوغ هنا تيبقى يبان لك راه تقريبا تيبان لك شكون هو لا فالور اللي جايه تقريبا في الوسط. هنا غنشكو ال 11 ولا 12. الوغ لا قلنا بان 11 هي لا ميديان. غنشوفوا شحال العدد ديال لي فالور او بيان ديال لي زوبسيرفاسيون اللي عندنا صغر من 11. عندنا واحد جوج اللي هما 8 ولا 10 جوج. وشحال كبر منها؟ عندنا 12 و 14 و 18 3. اذا عندنا جوج ديال لي فالور صغر من 11 وعندنا ثلاثه ديال لي فالور كبر من 11. لا ماشي قد. اذا بالنسبه لنا 11 ماشي هي لا ميديان. نشوفوا 12 شحال من فالور عندنا صغر منها؟
واحد جوج ثلاثة، ثلاثة صغار منها، وشحال اللي كبر منها جوج، إذا ثلاثة صغار وجوج كبر. إذا هذه ماشي لا ميديان، لأن حنا قلنا لا ميديان بالنسبة لينا خاص العدد اللي يكون صغر منها هو العدد اللي يكون كبر منها، نفس العدد، ما يكونوش واحد صغر من الآخر. سي بيان. ألوغ بالنسبة لينا هنا، إذا هنا غنقولوا بأن لا ميديان ديالنا راه كاينه ما بين هاد لي دو فالور، ما بين 11 و 12. الوغ هنا بيسكو انها كاينه ما بين 11 و 12، شنو تنديروا باش نلقاو لا ميديان ديالنا؟ تنجمعوا هاد لي دو فالور اللي حنايا لقينا بان لا ميديان وسطهم. الوغ شنو تنديروا 11 زائد 12 وتنقسموها على جوج. اذا دائما غتشد هاد جوج ديال الاعداد اللي انت شاك بانها راه كاينه ما بيناتهم وتقسم على جوج. ديما تقسم على جوج، يعني ديما يعني باش تقسم على جوج ما تتبدلش، يعني ديما غتكون عندك. اذا هنا غندير 11 الميديان ديالي كاينه ما بين 11 و 12، اذا غندير 11 زائد 12 ونقسمها على جوج. الو 11 زائد 12 هي 23، الا قسمناها على جوج غتعطيني لا ميديان ديالي تتساوي 11 ونص. الو بالنسبه لينا 11 ونص جايه هنا الوسط ما بين 11 و 12. الا شفنا 11 ونص شحال من فالور صغر من 11 ونص؟ عندنا ثلاثه اللي هما 8 ولا 10 ولا 11، هادو صغر من 11 ونص. وشحال من فالور عندنا كبر من 11 ونص؟ عندنا 12 و14 و18، ثلاثه. اذا ثلاثه صغر من 11 ونص وثلاثه كبر من 11 ونص، اذا العدد اللي عندنا هو نفسه، اللي صغر من 11 ونص هو نفسه اللي كبر من 11 ونص. اذا بالنسبه لنا وي، الو هنا 11 ادمي هي لا ميديان ديالنا. نتمنى ان تكون الامور مفهومه، وطبيعه الحال الا كان شي سؤال ممكن انكم طرحوه. Alors on passe maintenant pour le cas d'une variable discrète. Alors هنا الا كان عندك لو كاركتير ديالك ان كاركتير اللي هو كونتيتاتيف، بيان سور كونتيتاتيف ديسكري. الوغ في هذه الحاله كيفاش غتلقى لا ميديان ديالو وكيفاش خصك تتعامل معها؟ الوغ هنا عندنا لي فالور ديالنا 0 1 2 3 4، يعني لي موداليتي ديال الفاريابل. عندنا ليفيكتيف 20 40 100 30 10. الوغ هنا غنرجعوا الكونسيبت ديالنا ديال لا ميديان. قلنا لا ميديان c'est la valeur de la variable qui partage les observations ديالي en deux parties اللي هما égales. الوغ هنا في هذه الحاله شنو خصنا نديرو؟ غنتبعوا هاد المراحل اللي غنقول لكم دابا، تبعوا مرحله بمرحله. اول حاجه لا ميديان سو ديتيرمين اون روبيرون. الوغ لا بغيتي تلقى لا ميديان ديالك شنو خصك دير؟ خصك تشد ان تنعرفوا شنو هي ان، هي توتال ديال ليفيكتيف، يعني غتجمع التوتال ديال ليفيكتيف وتقسموا على جوج، لان اصلا الكونسيبت ديال الميديان تعتمد على لو سونتر، يعني تتقسم لنا لي زوبسيرفاسيون ديالنا على جوج. داكشي علاش تنشدو حنا ان تنقسموها على جوج. باردون، فهاد الحاله عندنا 200 تنقسموها على جوج، شحال تعطينا 100، خرجت ليا 100. من قسمنا ان على جوج خرج ليا الخارج 100. هاد 100 فين غتمشي تقلب عليها؟ غتمشي تقلب عليها في لي ان اي بلس، يعني بالنسبه لينا هنا تتقلب عليها في لي فريكونس كومولي كرواسونت. لي فريكونس كومولي كرواسونت يعني خصك ضروري انك تكالكولي لي ان اي بلس. الوغ هنا انتبهوا الله يرضي عليكم، بالنسبه للاكثريه فين تيخطئوا هاد لا فالور ملي تيقسموا ان على جوج تيمشي يقلبوا عليها في لي ان اي، وهنا لا بلوبار فين تيكون الغلط. ما خصناش نمشي نقلبوا عليها في لي ان اي، الله يرضي عليكم تنمشي نقلبوا عليها في لي ان اي بلس، يعني لي فريكونس كومولي كرواسونت بالضبط. الوغ راه ديجا شفنا حنا كيفاش نكالكولي لي فريكونس كومولي كرواسونت. الوغ تنبداو ديما بهاد لا فالور اللي تتكون عندنا الاولى هنا تنحطوها هنا، ها هي 20. من بعد تنديروا الكومول، يعني تنبقى نستخدموا العمليه ديال الزائد. الوغ هنا 20 زائد 40 هنا تعطينا 60، عاوتاني هاد 60 تنزيدوا على هاد 100 هادي تعطينا 160، عاوتاني 160 بحال زيكزاك 160 تنزيدوا على هاد 30 تعطينا 190، و190 تنزيدوا على هاد 10 هادي تعطينا 200. الوغ ديما هاد لا فالور اللي غتخرج لك هنا في لي ان اي بلس خصها تكون هي الان غونط ان، لان الا جمعنا لي فالور ديالنا كاملين ديال ليفيكتيف خصها يعطينا 200. داكشي علاش ديما هاد لا فالور اللي تتكون عندك هنا اللي هي ان هي اللي خصك تخرج لك هنا. لما خرجت صافي دير بان راك غلطتي في لي كالكول ديالك. الوغ هنا بيسكو كالكولت لي ان اي بلس ديالي شنو تيبقى ليا؟ تيبقى ليا انني خصني نقلب على هاد لا فالور. هاد لا فالور غنشوفوها 100، غنشوفوها هنا في لي ان اي بلس 100 محصوره دابا عندنا ما بين 60 و 160، محصوره ما بين 60 و 160 باينه. الوغ هنا لان 60 قل من 100 و 160 يعني فتنا ال 100، اذا بالنسبه لينا هاد لا فالور اللي تنقلبوا عليها محصوره ما بين 60 و 160. ديما غتلقى لا فالور محصوره ما بين جوج ديال لي لين، يعني لا لين هذه الاولى ديال الموداليتي اللي هي واحد،
ولا لين الثانيه اللي هي ديال الموداليتي جوج. سافو بان الميديان ديالنا راه ما بين هاد الجوج هادو، يعني ما بين الواحد والجوج، يعني غتكون يا واحد يا جوج. بيان. الوغ هنا في هاد الحاله كيفاش غنتعرف على لا ميديان؟ Cette valeur se trouve entre deux lignes كما قلنا 1 et 2, يعني la ligne numéro 1 et la ligne numéro 2. Alors la médiane correspond à la ligne la plus basse. ديما في لا ميديان تناخذوا لا لين اللي تحت، لا لين لا بلو باس. اذا بالنسبه لنا هنا عندنا هاد لا لين وهاد لا لين، هاد جوج السطوره ديما تناخذوا اللي تحت، هذا وهذا. اذا ديما هنا يعني القاعده هذه غتاخذها ديما لا ميديان كوريسبون على لا لين لا بلو باس. الوغ غنمشي ناخذوا هاد لا لين اللي هي لتحت، لان كاين هذا وهذا تحتو، لان الا بغينا نقولوا شكون لا لين اللي فوق الاخر. اذا هنا جوج، لا لين اللي فوقها هي الواحد، ولكن بالنسبه لنا الواحد لا لين اللي تحتها شنو هي الجوج. ديما حنا تناخذوا لا لين لا بلو باس. اذا في هذه الحاله بالنسبه لنا لا ميديان هي 2. اذا هنا ميديان ايغال 2، يعني ديما غنطبق هاد القواعد. غتشد ان تقسم على جوج غتخرج لك واحد لا فالور، ديك لا فالور غتمشي تقلب عليها في لي ان اي بلس، تنعاود نذكر في لي ان اي بلس غتلقاها اونتر دو لين، ديما غتاخذ لا لين لا بلو باس. اذا هنا لا لين لا بلو باس بالنسبه لنا هي جوج. الوغ في كاع الحالات ملي تيكون عندنا اون فاريابل ديسكريت ولا ان كاركتير ديسكريت، الوغ ساهل باش اننا تلقاو ديريكتومون لا فالور ديالنا. الوغ جيسبر بانكم راه فهمتوا شنو خصو يدار، يعني تتبع هاد المراحل هادو، وطبيعه الحال تنعاود نذكر الا كان عندكم شي سؤال راه ممكن انكم تطرحوه. On passe maintenant pour le cas d'une variable continue ou bien un caractère continu. تنعاود نذكر ديما un caractère continu ça veut dire il accepte des valeurs intermédiaires. alors كما تنعرفوا كما شفنا في لو مود ديما الكونتينيو تيكون عندنا فيه الخدمه اكثر من السيري ستاتيستيك واكثر من الديسكري. نفس القضيه يعني القاعده نفسها غتبقى، يعني غيتزاد علينا شويه ديال لو طرافاي، مي سي تري فاسيل. خص غير تتبعوا معايا مرحله مرحله وبوحده وبوحده وان شاء الله راه كلشي غادي يتفهم. alors le cas d'une variable continue. Dans le cas continu, il est toujours possible de trouver une valeur qui partage l'effectif total en deux parties exactement égales. وهذه بالنسبه لنا هي la médiane. Il partage l'effectif total en deux parties égales. La détermination de la médiane se fait en deux étapes. جوج ديال المراحل اللي غندوزو منهم بحال اللي شفنا في لو مود. غير هنا بالنسبه لنا في لا ميديان باش نذكركم ما تيهمناش يعني لي زومبليتود واش بحال ولا مختلفين، ما تيهمناش نهائيا لو مود اللي تيهمنا. اما هنا يكونوا لي زومبليتود قد ولا ما يكونوش قد ماشي شغلنا فيهم اصلا، ما تنديوهاش فيهم نهائيا، يعني غيكونوا عندي جوج ديال لي زيتاب اللي خصني نديرهم. الوغ هاد لي زيتاب الاولى شنو هي؟ اون ديتيرمين دابور لا كلاس ميديان، كي بحال شفنا الكلاس مودال. دابا تنهضروا على الكلاس ميديان. شنو معنى الكلاس ميديان؟ هي الكلاس اللي غتكون محصوره فيها لا ميديان ديالنا، اللي غتكون فيها لا médiane محصوره ما بين داك لي بورن ديال l'intervalle. Bien, et après on doit calculer la médiane par la méthode d'interpolation linéaire. غنستعملوا هاد لا ميثود باش نكالكوليو لا médiane بحال لو مود فاش استعملنا ديك الفورمول. الوغ هنا بالنسبه لنا في لا médiane غنستعملوا لا ميثود سكون ابل l'interpolation linéaire. كونوا هانيين سي تري فاسيل، غير تبعوا معايا راه الامور كلها غتمشي ساهله. الوغ à travers l'exemple ديالنا غنفهموا كيفاش نكالكوليو la médiane. Soit la distribution suivante des salaires en milliers de dirhams dans une entreprise. Alors là, les salaires ديالي راهم en milliers de dirhams. Ça veut dire هاد الجوج هادي شنو معناها؟ جوج يعني راه مضروبه في 1000. يعني حنا شنو شدينا؟ راه شدينا لي فالور ديالنا، لان هنا قلنا en milliers de dirhams. Ça veut dire راه قسمناهم على 1000. Ça veut dire هنا هاد الجوج راه هي 2000، هاد 3 راه هي 3000 4000 5000 6000. C'est bien. Alors ملي تيقول لكم بان لي دوني ديالك راه اون ميليي دو ديرام، سا فو دير راهم باش غير يسهلوا لي كالكول شنو تيديروا تيقسموهم على 1000. بيان. الوغ عندنا ليفيكتيف وعندنا لي ان اي بلس. ديما في لا ميديان لاحظوا ديما في لا ميديان غنحتاجوا لي فالور ديالنا او بيان لي فريكونس كومولي كرواسونت، غنحتاجوهم ديما ان اي بلس في الميديان. بيان. الوغ قلنا جوج ديال لي زيتاب. ليطاب الاولى غنقلبوا على لا كلاس ميديان، يعني لا كلاس اللي محصوره فيها لا ميديان. باش تلقى لا كلاس ميديان بحال اللي شفنا بالنسبه لو كا ديال ديسكري، لا كلاس ميديان سو ديتيرمين اون ريبيرون سوا لا خدمنا بلي اف اي غتكون لا فالور 0.5 هادي ما تتبدلش، لان حنا تنعرفوا بان ديما الاف اي يعني لي فريكونس ريلاتيف طوطال ديالهم ديما خصو يساوي واحد، ولا شدينا واحد وقسمناه على جوج
ديما غيعطيك 0.5 لان الطوطال ديال لي فريكونس غولاتيف ما عمرو تيتبدل، يعني ديما الطوطال ديالو تيكون واحد. الوغ بالنسبه لينا حنايا داك الواحد ملي تنقسمو على جوج تعطينا 0.5، اذا هذه غتبقى اون فالور اللي هي ستابل ما تتبدلش. الوغ بالنسبه لي ان اي تتغير على حسب لو نومبر ديال لي زانديفيدو، يعني بالنسبه لينا في هذا ليكزومبل عندنا 100، يعني الا كنتي غتخدم بلي اف اي غتقلب على لا فالور اللي هي 0.5، ولكن حنا في هذا ليكزومبل اللي عندنا غنخدموا بلي ان اي، يعني لي فريكونس ابسولو او بيان ليفيكتيف. الوغ هنا ان اي شنو غنقلبوا على ان سور 2، يعني ان غنقسموا على جوج. الوغ في هذه الحاله عندنا ان راه هي 100 غنقسموا على جوج، شنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 50. الوغ 50 غنمشي نقلبوا عليها في لي ان اي بلس، يعني راه حنا حسبنا لي ان اي بلس بلا ميم مانيير اللي وريتكم قبيلات في ليكزومبل اللي فات. ماشي مشكل نعاودو نذكروا، ديما لاحظوا هاد لا فالور اللي تتكون عندنا هنا في الاول تنحطوه هنا، اذا هنا 10 10 حطيناها، من بعد غنبقاو تنزيدوا العدد اللي موراها في لي ان اي، اذا هنا 10 زائد هاد 30 هذه غتعطيني 40، 40 زائد هذا 40 غتعطيني 80، 80 زائد 20 غتعطيني 100. كما قلت لكم ديما هاد لا فالور اللي غتكون عندك هنا راه هي خصها تكون اللي عندك هنا، سي بيان بحال بحال، لما كانش راك خاطئ. بيان باردون. الو هنا غنقلبوا على لا فالور اللي هي 50. الو 50 محصوره بين 40 و 80. الو فيت تري اتونسيون الله يرضي عليكم، خصكم تلقاو ديما هاد لا فالور ديالكم راه محصوره، تكون محصوره ما بين جوج ديال لي فالور. راه كاين بزاف تيخطئوا، مثلا 50 تيقول لك محصوره ما بين 80 و 100، والله يرضي عليكم شويه ديال الانتباه. الو بالنسبه لينا هنا 50 محصوره ما بين 40 و 80، لان 40 صغر من 50 و 80 صافي فاتني ل 50، اذا محصوره ما بين 40 و 80. اذا لا كلاس ميديان، يعني الكلاس اللي فيها لا ميديان راه محصوره ما بين يا هاد 3 4 ولا 4 5، يعني واحد في هاد لي دو. كما قلنا في القاعده قبيلات بان لا ميديان كوريسبون ا لين لا بلو باس، مي هنا لا كلاس ميديان. الوغ هنا شو قلنا؟ سيت فالور سو تروف اونتر دو لين، يعني هاد لا فالور كاينه ما بين جوج ديال لي لين اللي هما ديال لا كلاس اللي هو 3 4 و لا كلاس اللي هي 4 5. لا كلاس ميديان كوريسبون ا لا لين لا بلو باس، هذه قاعده في لا ميديان ديما غتاخذ لا لين لا بلو باس. اذا بالنسبه لينا هاد لا لين وهاد لا لين شكون اللي جات لتحت؟ هي هذه، اذا حنا غناخذوا هاد لا لين اللي هي ديال هاد ليفيكتيف اللي هي 80. اذا بالنسبه لينا لا كلاس ميديان هي 4 5. لا كلاس ميديان اي دونك دوني بار لانترفال 4 5. فهمتوا؟ لان خدينا لا لين لا بلو باس. بيان. الو هنا تبعوا معايا باش نفهموا. هنا غنستخدموا لا ميثود اللي هضرنا عليها ديال لانتربولاسيون لينيير. لانتربولاسيون لينيير. الو هنا هاد لانتربولاسيون لينيير كيفاش غنخدموا بها؟ اول حاجه غتشد هاد لا فالور ديالك هادي اللي لقيتيها ديال 1 سور 2 اللي هي 50، ها هي بالنسبه لنا دير هكذا خط في لا فوي ديالك بحال اللي غتشوف هنا خط. اذا هنا بالنسبه لنا هاد 50 لا فالور هادي نفسها اللي تناخذوا، هاد 50 لقيناها محصوره ما بين شنو؟ ما بين 40 و 80، ما بين هاد 40 هادي وما بين هاد 80. هادشي اللي درنا. اذا 50 محصوره ما بين 40 و 80، يعني غدير ديك لا فالور اللي لقيتيها محصوره ما بين دوك الاعداد اللي انت لقيتها وسطهم ما بين 40 و 80. ها هي 50 محصوره ما بين 40 و 80. ولا ميديان حنا شنو قلنا؟ لا ميديان تتكون محصوره في ديك لا كلاس ميديان. هنا قلنا لا كلاس ميديان ديالنا هي 4 5 4 5. اذا لا ميديان غتكون محصوره ما بين 4 و 5، وكما قلنا في لو مود صافي دير بان لا ميديان ما خصهاش تكون تحت 4 في هذا ليكزومبل ديالنا، ما خصهاش تكون تحت 4، ما خصهاش تفوت لينا 5، اذا راه محصوره ما بين 4 و 5. اذا 50 محصوره ما بين 40 و 80، و لا ميديان ديالنا محصوره ما بين 4 و 5. الوغ في هذه الحاله غنستخدموا لا ميثود ديال لانتربولاسيون لينيير. لا ميثود ديال لانتربولاسيون لينيير شنو غدير؟ تبع معايا. اذا هنا ديما بدا بالميديان ديالك، ديما غتاخذ هاد لا فالور اللي عندك الوسط، اقل لا فالور اللي عندك الوسط اللي هي هنا الميديان ناقص لا فالور اللي عندك في الاول. اذا الوسط ناقص الاول، اقل الوسط ناقص لا فالور الاولى. اذا هنا ميديان ناقص 4 مقسومه، هذه غير على هذا الخط هذا بعدا كنخدموا عليه. اذا هنا ميديان ناقص 4 مقسومه على شحال؟ على 5 ناقص 4. اذا هنا غتاخذ هاد لا فالور اللي عندك هنايا في الاخر غتنقص منها لا فالور الاولى، يعني ديما تنقصوا لا فالور الاول، يعني الوسط ناقص الاول والاخر ناقص الاول. غنعاود نقولها، الوسط ناقص الاول مقسومه على
الاخر ناقص الاول. اذا هنا غندير الميديان ناقص 4 مقسومه على 5 ناقص 4. ديما تنقصوا هاد لا فالور اللي عندنا هنا تتساوي. غنطبقوا نفس القاعده بالنسبه لهاد السطر الثاني. اذا هنا شنو غندير عاوتاني؟ الوسط ناقص الاول يعني 50 ناقص 40 مقسومه على ياش؟ على 80 ناقص 40. الوسط ناقص الاول على الاخر ناقص الاول. هذه هي القاعده اللي تنطبقوا في كاع الحالات. يعني هنا ميديان ناقص 4 على 5 ناقص 4 تتساوي لنا 50 ناقص 40 على 80 ناقص 40. غندوزو شنو دابا بقى لنا؟ بقى لنا غير نبسطوا هاد العدد صافي غنساو هذا، لان هنا خدمنا به غير باش نحطوا هاد لي فالور ديالنا. اذا هنا غنبدا نبسطوا ميديان ناقص 4 ما يمكنلاش نحسبوها مقسومه على 5 ناقص 4. 5 ناقص 4 هي 1 تتساوي شنو؟ تتساوي لنا 50 ناقص 40 اللي هي 10 مقسومه على 80 ناقص 40 اللي هي 40. غنزيدو نبسطو. اذا هنا ميديان ناقص 4 على 1. اذا الا كانت على 1 غتبقى هي لان اي عدد مقسوم على 1 تيبقى نفسه. اذا هنا ميديان ناقص 4 تتساوي لنا 10 على 40. اذا هنا حنا باغيين الميديان كما تعلمنا في الصور ديالنا، المجاهيل في جهه والمعالم في جهه. اذا هنا غنخلي الميديان اللي بالنسبه لنا مجهوله، ولكن هاد ناقص 4 هذه غندوزوها لجهه اخرى. وتنعرفوا باننا من تنبدلوا الكوتي تتبدل الاشاره، بيسكو هنا كان ناقص 4 من غندير الكوتي الاخر غيولي زائد 4. اذا الميديان غتساوي لنا 10 على 40 وهاد ناقص 4 رجعت الجهه الاخرى غتولي زائد 4. اذا هنا لي كالكول ديالنا ولاو بساط بزاف. غنجبد الكالكولاتريس ديالي باش غادي نحسب. اذا هنا 10 مقسومه على 40 غتساوي لنا 0.25 ونزيد على 4. اذا تخرج 4.25. تري سامبل. اذا هنا لا ميديان ديالنا تتساوي 4.25. سي بيان. الوغ تتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان، وطبيعي الحال الا كان عندكم شي سؤال راه ممكن انكم تطرحوه. الوغ لانتربريتاسيون. بالنسبه لانتربريتاسيون شنو نقدروا نقولوا في هذا لو كا؟ الوغ اون اوبتيان لا ميديان ايغال 4.25، ولكن ما نساوش بان لي دوني ديالنا راهم اون ميليو دو ديغرام. اون ميليو دو ديغرام. اذا خصني نضرب هاد لا فالور نضربها في 1000 باش تعطيني لو شيفر اكزاكت، يعني لو سالير اكزاكت الفري. اذا هنا بالنسبه لينا 4.25 غنضربها في 1000 غتعطيني 4250 درهم. 4250 درهم. اذا بالنسبه ليا لا ميديان ايغال 4.25 ou bien la médiane égale 4250 dirhams. إذا السالير ميديان سكون ابل سالير ميديان. إذا السالير ميديان ديالنا هنا تساوي 4250 درهم. شنو معنى ديالو؟ معناه أنه العدد ديال لي سالاري اللي تيشدوا واحد السالير قل من 4250 هو العدد ديال لي سالاريي نفسه، يعني نفس العدد ديال لي سالاري اللي تيشدوا سالير اللي هو أكثر من 4250. Alors cela signifie qu'il y a autant de salariés qui gagnent moins de 4250. يعني العدد ديال لي سالاري اللي تيشدوا سالير اللي هو قل من 4250 تساوي العدد ديال لي سالاري اللي تيشدوا سالير اللي هو كبر من 4250 درهم. وهذا بالنسبه لنا هي لا médiane. اللي قلنا لا médiane c'est la valeur de la variable qui partage les observations en deux parties égales.